ها. دا هذا البلبل مالتنا، وهذا القفص، وهاي البلابل هنا قامت. حميد راح ينصب الشبكة. وهاي هنا اخذناها، راح نصب. هاي ما بيها شو اسمه، لا بيها. بالجر بالجر بالجر. ليش ما رفعتها بعد؟ وش فتحت من؟ لا تفلت. ما شاء الله. طبعا هنا احنا بهاي الشبكة صدنا اثنين، وحميد اجى واحد من هناك، صار ثلاثة. قبل صدنا واحد. وهسه عفنا الشبك وراح ننتظر شوية، خلينا نشوف كم واحد راح نصيد. ما اذا كل ما السنة مو؟ ما كل ما كيمون كيمون كيمون. خليكم ويانا وخلينا نشوف كم بلبل راح نصيد. وهاي اثنين. كيف؟ واحلى اثنين، وخالك كله دمج، اثنين اثنين. خليكم ويانا وخلينا نشوف كم واحد راح نصيد. شو تقول حميد، كم واحد نصيد؟ خير وبركة، رزق يا الله، كلها خليكم مخالف. ويانا ونشوف كم واحد راح نصيد. طاح طاح كلب. فين؟ هذا واحد وهذا واحد. حميد نزل لها. خلنا نقرب لكم. حميد هذا واحد فوقك. حميد درك درك اثنين فوق راسك. حميد خمسة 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 فوقك. هذا واحد هنا وهذا واحد بيده، وهذين برا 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 على الشجرة. حميد والله الشمس موتتنا على بعين الشمس. هاي الشبكة يعني ماكو اي عصفور طير يفوت من يمه يشلب بيها، ما تبين لا هي سودة ولا هي مائية. هذين طبعا يمكن صار هسه عندنا 8. شباب هاي مثل ما جاي تشاهدون. صدق عبود هذاك واحد مشلب طاح. هذا واحد هنا وواحد مكلب ما ندري بيه. خلينا نروح. ما شفته انا. صدق والله. اي والله ذن اثنين. ذن صغار طبعا. هاك. على كيف على كيف، روح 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 على كيف. اعبر وياك. ذن صغار. على كيفك علاوي. على كيفك، واحد واحد. عليوي صغار لو كبار؟ تعال اعطني اعطني. وعلي ولا منتبه لنا، انا اصلا ما هو يمهن. حميد هسه يجي ينصدم. طبعا الشمس اذتنا. عبود حسانه هذا. اجيك؟ لا. شلون الحجي؟ ايه رجعت رجعت. ها؟ رجعت الشبكة كما هي. وهذا بلبلنا. وين الحميد؟ هاي لعيون المتابعين عمي ويدللون علينا. كفو. احنا راح نجمعهن شباب. احنا شنو هسه راح نخليهن بالقفص نجمعهن. من نكمل التصوير شو نسوي؟ نطيرهن حبيبي. طيرهن نطلع صراحة. ونوثق لكم ان شاء الله. بس مجرد نوثق. صحيح صحيح. بالزوال ابو اي بالزوال طقين. ما تشوف ولا شمر من الله. ايش بك؟ طب بالزوال. اكو واحد بالشبكه وين شبكه؟ لا لا هذا بعيد. هذا واحد من هذا واحد يمك يمك. يا حميد هذا مو صوالع اليوم عليه غسل. انزله انزله حميد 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 انزله. اسرع خلي كل يجي. حميد هذا الرابع؟ ايه يا الله. شباب ما شاء الله هسه بدينا هذا الرابع يمكن. هذول فوقها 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 حميد. باوي. اي دق عليك الصاروخ. عشان تمشي. لا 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 لا، يلا خل نروح. على طول يصور فيه. ها. لا. هاي شي طلعها هسه خطية حميد. اقول لك هاي لما الشبكة كلها. دير بالك. ابو بزو قلت لك تدلع علي. طال عبر. كلام الله لو ما يعلم طايحه. اخواننا اخواتنا الطيبين، رجعنا وياكم بفيديو جديد ان شاء الله ينال اعجابكم، وهو صيد البلابل. طالعين اليوم ويا حمودي المغامر جولة، ومثل ما راح تشوفون بداخل المقطع ماخذين البلبل مالتنا ورحنا نصب الشبك ونشوف كم بلبل صدنا اليوم. حتى السلام عليكم شباب، شلونكم؟ زينين؟ شو اخباركم؟ تعالوا ويانا نهاية الفيديو. شوفوا حمودي. تعال شوف هذا رزق الله، بس شباب بس مخاليف. والله خل اقلب الكاميرا. ادري بيهن. دير بالك ما شاء الله خير وبركة. شوفوا شباب دير بالك. ايش قد لنا حماية تقريبا؟ الله ما اعرف. بينا 15. 15. ايه 15. شباب ترى كلها مخاليف سنة. وهذا كله صيد تقريبا، يعني مخاليف ماكو. لا جاي كبير ننكض انتهى. اي وذين ايش راح نخلين؟ وين نخلين حميد؟ بالمحمية. نخلين بالمحمية، وحميد قال راح اسوي لهم مفاجأة. وراح نصور لكم المحمية. خليكم معنا وشوف ايش راح نسوي. تابعونا كل ما هو جديد. السلام عليكم شباب، هاي البلاويل راح ننتهي بالمحمية. سوينا المحمية، شوفوا هاي المحمية. شوفوا هاي ترتيب النهائي. هاي المحمية الجديدة.